Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien ان شاء الله باذن الله. اليوم كما كتشوفوا في العنوان ديال لا فيديو غادي نديروا واحد الدرس اللي هو مهم بزاف واللي هو لي فيرب برونومينو. لي فيرب برونومينو واللي هما الافعال الضميريه. الافعال الضميريه هاد لي فيرب برونومينو هما كيتقسموا لجوج ديال الاجزاء، دو بارتي. الاول كيتسمى لو برونوم بيرسونيل اللي هو داك سو اللي كتكون في لي فيرب برونومينو، والثاني هو الفعل. دونك كما قلنا الافعال الضميريه لي فيرب برونومينو كيتقسموا لدو بارتي، لو برونوم بيرسونيل اي لو فيرب. دونك دابا غادي نعطيكم واحد ديفينيسيون صغيره على هاد لي فيرب برونومينو اللي غادي نشرحها لكم بالفرنسيه او ميم طون بالعربيه. داكوغ. دونك les verbes pronominaux sont les verbes qui se conjuguent avec un pronom réfléchi de la même personne que le sujet. بمعنى هي واحد مجموعة من الأفعال كتصرف مع واحد الضمير اللي كيكون منعكس كيرجع على الفعل. تفهمنا؟ يعني هاد لي فيرب برونومينو هما الأفعال اللي كنصرفوها مع واحد الضمير منعكس كيرجع على الفاعل. Donc je répète, les verbes pronominaux sont les verbes qui se conjuguent avec un pronom réfléchi de la même personne que le sujet. Bien sûr غادي نشوفوا أمثلة ديال هاد les verbes pronominaux. مثلا بحال se dépêcher, se dépêcher, se préparer, se préparer. كما كتلاحظوا لي فيرب برونومينو كيكون فيهم جوج ديال الحاجات، كتكون فيهم ديك سو وكيكون من بعد منها لو فيرب، بحال سو بروموني باردون، بحال سو رابلي. سو رابلي راه فيه هاد سو رابلي راه هو فعل ضميري حيتاش كيحتوي على ضمير منعكس، وهاد الضمير هو ديك سو. فهمتوا؟ يعني ديك سو راه هي داك الضمير المنعكس. اولا مثلا سو سوفونير، هذيك يعني ديك دائما ديك سو كنعنيو بها الضمير المنعكس هو اللي كيخلي الفعل فعل ضميري. ودابا غادي نمشيو نشوفوا الضمائر المنعكسه، لي برونون ريفليشي. لي برونون ريفليشي كيكونوا 5، كيكونوا 5 بهم: me, te, ce, nous et vous. me هي ضمير المتكلم، te هي ضمير المخاطب، ce هي ضمير الغائب، nous ضمير المتكلمين، vous هي ضمير المخاطبين. غادي ناخدو شي فيرب برونومينال وغادي نصرفوه في لو بريزون. غادي ناخدو بحال دابا لو فيرب، كاين بزاف ديال لي فيرب بيان سور، ولكن حنا غناخدو غير شي واحد باش نكونجوغيوه. غادي ناخدو لو فيرب سو كوشي. الا بغينا نصرفو لو فيرب سو كوشي او بريزون غادي نقولو je me couche, je me couche, tu te couches, tu te couches, il se couche, nous nous couchons, nous nous couchons, vous vous couchez, vous vous couchez, il se couche, il se couche, il se couche. فهمنا؟ دونك الضمير الانعكاسي باردون كيعود بصفه مطلقه على الفاعل. دائما داك الضمير المنعكس كيعود بصفه مطلقه على الفاعل. ولكن بيان سور خصنا نديروا واحد لاتونسيون باش ما نتخربقوش. بحال دابا نعطيكم واحد الجمله وقولوا لي واش هذه في نظركم ضمير انعكاسي ولا لا. مثلا il nous demande. واش هذا يعني بالنسبه لكم ضمير انعكاسي؟
يعني واش كتنعكس على الفاعل هاد الجمله انو دوموند؟ طبعا لا، ما كتنعكسش على الفاعل، لان هاد نو هنايا في هاد الجمله كتلعب دور لو كومبليمون دوبجي ديريكت. لو كومبليمون دوبجي ديريكت يعني هذيك النو كتلعب دور المفعول به، وهنا ماشي هي المكان ديالها هنا ماشي مكان ديال الضمير الانعكاسي، حيت كما قلنا الضمير الانعكاسي كيعود ديما على الفاعل. فهمنا؟ وكما خصكم تعرفوا عاوتاني ان certains verbes ne s'emploient qu'à la voix pronominale، يعني كيكون هو في الاصل اصله فعل ضميري. فهمتوا؟ يعني من الاول كيكون فعل ضميري، بحال لو فيرب سيكسكلامي راه هو من الاصل تيكون فيرب ضميري، فيرب برونومينال باردون. غادي نمشيو نشوفوا يعني علاش هاد الافعال الضميريه علاش داروا معاهم هذيك سو. تو سامبلومون حيتاش ديك سو كتعني بزاف د الحوايج. كاينه واحد لا بارتي كتعني انك يعني انت كدير الفعل. مثلا الا درنا واحد المثال ديال لافي و سو لافي، راه كاين واحد الفرق بيناتهم. الا قلت مثلا جو لاف لي فيتمون، انا كنغسل الحوايج مثلا، يعني راها عندها معنى. ولا قلت مثلا جو مو لاف، جو مو لاف، جو مو لاف كتعني انني انا كنغسل راسي، يعني انا كندوش، يعني راه كاين واحد الفرق بيناتهم. غادي نحاولوا نديروا واحد ليكزارسيس انصومبل باش نشوفكم واش فهمتوا شي شويه هاد الضمائر، هاد الافعال الضميريه. اذا غنديروا واحد ليكزارسيس انصومبل غير صغيور، او غادي نخلي لكم الفرصه فين تجاوبوا بورقه وستيلو. دونك مثلا غادي ناخذ واحد لا فراز، سي l'été، سي l'été، je كاينه entre parenthèses se promener entre parenthèses tous les matins، يعني نعطيكم واحد المهله ديال التفكير في هاد ليكزارسيس. دونك لا ريبونس هي c'est l'été، je me promène tous les matins. C'est l'été، je me promène tous les matins. دابا غادي ندوزو للمثال الثاني. Est-ce que tu se doucher، le verbe se doucher، tout de suite؟ Est-ce que tu se doucher tout de suite؟ Donc la réponse هي est-ce que tu te douches tout de suite؟ Est-ce que tu te douches tout de suite؟ ودابا غندوزو للثالث. Cette dame se déplacer، le verbe se déplacer entre parenthèses، souvent avec sa voiture personnelle. Cette dame se déplacer souvent avec sa voiture personnelle. Donc la réponse c'est cette dame se déplace souvent avec sa voiture personnelle. Cette dame se déplace souvent avec sa voiture personnelle. دابا غادي ندوزو لاخر مثال. Vous، le verbe s'occuper de cuisiner cette semaine. Vous, le verbe s'occuper de cuisiner cette semaine. Donc la réponse هي tout simplement vous vous occupez de cuisiner cette semaine. Vous vous occupez de cuisiner cette semaine. J'espère que la vidéo تكون عجبتكم هاد النهار، وتكونوا بديتو كتفرقوا شويه ما بين لي فيرب نورمو اي لي فيرب برونومينو. ولا عندكم اي سؤال نزيتي با في لي كومونتير، غادي نكون ان شاء الله دائما كنجاوبكم. واللي عجبو لا فيديو ما تنساش ديروا ليا جيم وتبركوا على داك الجرس الصغير باش يبقى يوصلكم كل ما هو جديد. وشكرا لكم بزاف.